كل شي حولي يذكرني بشي، حتى صوتي وضحكتي لك فيها شي. لو تغيب الدنيا عنك ما تغيب، شوف حالي من يخطر علي. كل شي حولي يذكرني بشي، حتى صوتي وضحكتي لك فيها شي. لو تغيب الدنيا عمرك ما تغيب، شوف حالي من تذكر علي. الأماكن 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 كلها مشتاقة لك، مشتاق مشتاقة لك. حط أغراضك هنا، يعني لازم أذكرك، يعني خلاص لازم أنساك، لازم أفكر بنفسي. خلاص خلاص تأكد إني نسيتك، لن أتذكرك آخر مرة. يا عاشق بل تمنى العناغ، وكم الفراغ يزيد اشتياغا. أنا عاشق بل تمنى العناغ، وكم الفراغ يزيد اشتياغا. أنا عاشق بل تمنى العناغ، وكم عاشقا بل وفي وغيرا لهم. أنا عاشقا بل تمنى العناغ، وكم البراغ يزيد اشتياغا. أنا عاشقا بل تمنى العناغ، وقلبي سيبغى أسيرا لهم، وقلبي سيبغى أسيرا لهم. لا شفته خلاص. okay هيثم، قبل ما انا تفوت حط لي هذا. okay. حطه جنب العضاضة، جنب وين ما كان، قريب من الباب مثلا، بس مش كثير يعني، كمان جنبهم يعني، هو هيك على اليمين وانا بكون على اليسار. okay بس حطه تحتي يكون، مش بالنص، بالنص هيك شوي على. صلوا لي ساوي منيح كثير، انا خايفة، بس حتى هيك احس حالي انه انا ماني فاشلة وما بنفشل مثل ما عملت بال prime. ايه بني، لانه ما انا الوحيدة اللي مثلا ما نشفت ولا مرة من اول البرايمات، قام اجيت يعني هيك عملت لها. يا الله يا ربي، واحدة فيهم. مرة برجع على البيت بحكي التليفون بالباب عم صرخ، مو صرخ وبتركض، بحط التليفون على الطاولة، بقعد أقلب بالتلفزيون. هلا أنا عم قلب قلب قلب. أنا هلا والله. طيب أنا بدي مين ينزل لي طاولة.